السلام عليكم اخوان، كي دايرين صافاينين؟ دونك دابا غادي ننتقلوا ان نوتر بيلوتاج اللي هو ان بيلوتاج انديريكت ديال ان فيران دوبل effet. Donc on a un vérin double effet doit sortir lorsqu'on actionne un bouton poussoir et rentrer dès que le bouton poussoir est relâché. عندي واحد الفيران دوبل effet كنتحكم فيه في الخروج ملي كنوقع واحد البوطون بوسوار، او من اون فوا كنطلق داك البوطون بوسوار كيرجع ليا ليطا انيسيال ديالو. دونك هذا سي ان فيران دوبل effet اللي هو بيلوتي انديريكتومون. اللي قلنا اون فوا نسمع عن بيلوتاج انديريكت كنعرف بلي عندي ان برياكسيونور. دونك قلنا لي زيتاب ا سويفر. دونك نشوفو هنايا هذا هو لو فيران دوبل effet اللي عنده جوج ديال لي زونطري كيتكوموندا في لا سورتي باش يخرج لي واحد لو فيران، و عاوتاني عنده واحد البيلوتاج ملي كيكون راجع. دونك l'étape pour à suivre pour trouver la solution de cahier de charge. Donc اش قلنا قبل؟ قلنا باش نلقى لا سوليسيون ديال ان كايي شارج اش خاصني ندير؟ خاصني نتبع واحد لي زيتاب. دونك لا بروميير ايتاب كنقرا الكايي شارج مزيان حتى كنفهم الفونكسيونمون اللي عندي. في الدوزيام ايتاب كنخرج لي زيليمون نيسيسير اللي غيكونوا عندي في الشيما. دونك بالنسبه لهذا اش عندي ان فيران دوبل effet وعندي البوطون بوسوار. دونك و اون فوا سمع ان بيلوتاج انديريكت قلنا كندخلو معاهم لو برياكسيونور. دونك لي زيليمون نيسيسير عندي البوطون بوسوار اللي كي ايكال ا ديستريبيتور، عندي لو فيران دوبل effet، زائد البرياكسيونور اش عندي ان بيلوتاج انديريكت. وبالنسبه للبرياكسيونور كنستعملو يا اما 4 على 2 يا اما 5 على 2. دونك حنا نشوفو غير واحد ليكزومبل ديال 4 على 2 وليكزومبل ديال 5 على 2. جاوبوا عليه نتوما وخلوا لي لا سوليسيون في الكومونتير. دونك بالنسبه لا سوليسيون قلنا عندنا واحد الفيران اللي خاص يخرج اون فوا نوريك على ان بوطون بوسوار. دونك ها هو البوطون بوسوار. جيت باش انا نوريكش شونجيو لي بوزيسيون. داز عندي لي باساج داير من الواحد للجوج. دونك ولا عندي ان بيلوتاج 14. دونك هنا يكون عندي ان بيلوتاج 14. دونك لو بيلوتاج 14 اش كيدير ليا؟ كيخلي لي باساج ديال من الواحد للربعة. دونك بما ان هاد لي بوزيسيون تشونجاو هاد السهم اللي هنا غيجي هنا. دونك غيدوز ليا من الان للكات. دونك غيعمر ليا هاد لا شومبر. دونك لو فيران غيتم غادي خارج. دونك اش غيوقع هنايا؟ داك اللي كان عندي هنا كيتيشابا من السهم الاخر. دونك اون فوا كنحيد ليا على البوطون بوسوار اش كيوقع؟ كيرجع ليا دار ليطا انيسيال ديالو. دونك مكيبقاش عندي لا دايز من هنايا كما كتشوفوا لا بريسيون ديالك تجي حتى هنا وكتحبس. دونك دابا الارمي غيولي يدوز. دونك اون فوا هذا مبقاش جا البيلوتاج كيرجع ليطا انيسيال ديالو بهاد الروسور هاد الروسور، ولا ندير ليه لو غابيل باش يرجع ليا هاد البرياكسيونور ليطا انيسيال ديالو. دونك دابا لير غيدوز ليا من الان غيمشي ليا الجوج غيتم يجي وغيرجع ليا لو فيران دوبل effet ليطا انيسيال ديالو. دونك لو فيران دوبل effet اش كنستعملو فيه؟ ان برياكسيونور 4 على 2 و ان اوتر برياكسيونور اللي هو 5 على 2. دونك هاد ليكزومبل نقدرو نستعملو فيه هذا سي لو ميم. دونك هذا نخليكم حتى تجاوبوا عليه نتوما وتلوحوا ليا لا سوليسيون ديالو في لي كومونتير. دونك اخوان جات الحصه ديالنا. دونك دابا شفنا لو بيلوتاج ديريكت و لو بيلوتاج انديريكت. دابا غادي ندوزو لي زوطخ شيما اللي غنستعملو فيهم دي زوطخ كومبوزون اللي تا هما درنا ليهم لي سيمبل.